اليوم تبتهج نفوسنا جدا وتتقوى حياتنا الرهبانية برئيسنا الذي زارنا اليوم ليعطينا دفعة روحية. فكون أن يأتي بابا الإسكندرية وقف بيننا وتكلم بكلمة شكر وصلاة للمسيح شيء يرد نفوسنا ويشدد قوتنا وعزائمنا. فرحتنا اليوم يا سيدنا كبيرة جدا، والبركة التي أخذناها لا تنسى بل ستقوي عزائمنا لنكون مخلصين للمسيح ولك. السلام عليكم. هذه الكلمات كانت يوم 3 نوفمبر 1996 حينما توجه البابا شنودة لزيارة دير الأنبا مقار، ويومها وقف الأب متى المسكين خطيبا مرحبا بالبابا شنودة وأثنى عليه بكلام كثير وكبير. وقد تظن من كلام الأب متى المسكين أن العلاقة بينهما كانت جيدة، لكن على العكس تماما، فقد كان بينهما خلاف وعداوة. ورغم موت الشخصين إلا أن العداوة ما زالت موجودة بين الكنيسة وبين دير الأنبا مقار. فما هو سر هذه العداوة رغم أنهم كلهم أرثوذكس؟ وما هو العلم الذي حرمه البابا شنودة على المسيحيين ومنعهم من دراسته لدرجة أنه هاجم الأب متى المسكين بسببه؟ ما هو هذا العلم؟ ولماذا صرح البابا شنودة أن هذا العلم خطير على المسيحيين؟ وهل هو علم خطير فعلا؟ ولماذا منعه البابا شنودة؟ ده موضوعنا اليوم، فتابعوا الفيديو للنهاية. دين عظيم جاء من وحي الإله، وكأن نورا قد أضيء لمن هداه، صارت به الدنيا تسير بمنهج، نور على نور على نور هدى. لما تبحث في اليوتيوب عن البابا شنودة ومتى المسكين هتلاقي كذا محاضرة بيرد فيهم على القمص متى المسكين، وكذلك هتلاقي فيديو للأنبا رفائيل بيعلق على الخلاف اللي بين البابا شنودة وبين القمص متى المسكين، وبيقول ان بعض هذه الخلافات خلافات في العقيدة. خلينا نشوف كلام الأنبا رفائيل ونرجع نكمل. بعض الشباب من العلمانيين والكهنة والرهبان بيشيعوا ان الخلاف بين البابا شنودة وابونا متى المسكين خلاف شخصي وليس عقائدي. هل هذا صحيح؟ لو انه صحيح ما كانش يبقى البابا شنودة بيكتب كتب يرد فيها على اخطاء في كتابات ابونا متى. لو الخلاف شخصي مش عقيدي، صحيح كان في حاجة شخصية بينهم قبل كده من زمان، لكن مش هي دي مركبة على دي. لفت نظري شيء معين في كل هذه الردود، وهو انها ردود عاطفية اكثر من كونها ردود علمية. ومن الخلافات الكبيرة بين البابا شنودة والقمص متى المسكين ان الاب متى المسكين كان منفتح على كتابات العلماء المتخصصين خاصة في علم النقد الكتابي، حتى ان القمص متى المسكين في تفسيره لإنجيل مرقس رفض آخر 12 فقرة في الإنجيل، يعني توقف عند الفقرة 8 من الإصحاح 16، وذكر ان الفقرات الأخيرة ليست من الإنجيل، وقال ان هكذا يرتاح ضميره، وان هذا هو رأي العلماء المدققين. فالبابا شنودة انزعج جدا من رفض الاب متى المسكين لخاتمة إنجيل مرقس ولبعض النصوص الأخرى، وحاول البابا شنودة انه يرد عليه في بعض المحاضرات، وكتب كتاب اسمه النقد الكتابي. هذا الكتاب كان الهدف منه تبيين خطورة علم النقد الكتابي من خلال الرد على الاب متى المسكين، وكان رده عبارة عن كلام عاطفي بحت، كلام ملوش اي علاقة بالعلم. خلينا نشوف جزء من محاضرة البابا شنودة، وهذه المحاضرة جزء من مؤتمر تثبيت العقيدة سنة 2004، وفيها كلام مهم جدا جدا. نشوف بيقول ايه ونرجع نعلق. نقطة تانية عايز اقولها لكم في الكتاب المقدس وفي الاحتراس في فهمه. احترسوا مما يسمى biblical criticism، يعني النقد الكتابي، biblical criticism. حكاية biblical criticism دي ينطبق عليها قول الكتاب انها طرحت كثيرين جرحى وكل قتلاها اقوياء. ياما ناس كانوا من الخدام الكبار وقرأوا كتبا اجنبية من كتب البيبليكال كريتيسيزم فضلوا ضلالا بعيدا.
ولا أريد أن أذكر أمثلة كثيرة، لكن كتير من اللي قاعدوا يقروا التفسيرات الأجنبية وخصوصا البيبليكال كريتيسيزم، حتى أن كاتبا كبيرا فيما نشر تفسيرا لإنجيل ماري مرقس وصل بماري مرقس الإصحاح الأخير إلى مرقس 16 ال8 آيات الأولى، وساب بقية الآيات 20. يعني من مرقس 16 آية 9 الآية 20 تركها وقال إنه بيريح ضميره لأن دي مش موجودة وما كتبهاش ماري مرقس، وكتبها أحد تلاميذ ماري مرقس. حاجة صعبة. فالبابا شنودة يرى أن علم النقد الكتابي علم خطير يجب على المسيحيين أن يحترسوا منه، ويقول أن بعض الخدام الكبار قرأوا كتبا من كتب النقد الكتابي فضلوا ضلالا بعيدا، ويقول أن هناك كاتب كبير ترك نهاية إنجيل مرقس وقال أنه بيريح ضميره. طبعا هو بيتكلم عن متى المسكين، لأن متى المسكين فعلا عمل كده وقال في التفسير بهذا يرتاح ضميري. بعد كده البابا شنودة بيذكر أمثلة أخرى من كلام الأب متى المسكين، وفيها أن الأب متى المسكين بيرفض أو بيشكك في بعض النصوص، لكن مفيش داعي لذكرها في هذا الفيديو. وهنشوف بعد شوية في كتابات البابا شنودة كلام آخر للرد على الأب متى المسكين بخصوص نهاية إنجيل مرقس، وهتلاقوه كالعادة مجرد كلام عاطفي. لكن قبل ما نتكلم عن نهاية إنجيل مرقس وسبب رفض الأب متى المسكين لها ورأي العلماء المتخصصين، ونذكر الرد العاطفي للبابا شنودة، عاوزين نعرف ايه هو علم النقد الكتابي وليه رفض البابا شنودة وحذر منه لدرجة انه اعتبره من البدع في كتابه بدع حديثة. علم النقد الكتابي او بيبليكال كريتيسيزم ينقسم لقسمين: نقد اعلى ونقد ادنى. النقد الاعلى هو المتعلق بالكتاب المقدس، من الذي كتب، متى كتب، واين كتب، ولماذا كتب، وهل ما كتبه حقيقي، وده مش موضوعنا النهارده، مش هنتكلم عنه. القسم الثاني هو النقد الأدنى أو النقد النصي textual criticism، وهو المتعلق بالوصول إلى النص الأصلي الذي كتبه الكاتب أو أقرب صورة ممكنة من هذا الأصل. فالنقد الأعلى بيبص للنص من فوق، والنقد الأدنى بيدرس المخطوطات وكتابات الآباء ويدرس النص نفسه عشان يوصل للنص اللي كتبه الكاتب أو أقرب صورة ممكنة لهذا النص. طيب ليه العلماء احتاجوا علم النقد النصي؟ ايه سبب الحاجة لهذا العلم؟ ببساطة لأن أصول الكتاب المقدس مفقودة، يعني ما عندناش المخطوطة اللي كتبها موسى ولا اللي كتبها متى ولا مرقس ولا لوقا ولا يوحنا ولا غيرهم، ما عندناش الأصول دي كلها، لكن عندنا نسخ من نسخ من نسخ من نسخ من نسخ، أجيال كثيرة من النسخ، وكل هذه النسخ مختلفة، يعني ما فيش مخطوطتين متطابقتين، مستحيل تلاقي مخطوطتين متطابقتين. وكنت تكلمت عن ضياع الأصول واختلاف المخطوطات في سلسلة ما لا يعرفه المسيحيون عن الكتاب المقدس، وفي هذه السلسلة كنت عرضت مراجع مسيحية كثيرة تؤكد هذا الكلام رغم أنه مش محتاج تأكيد. فالنقد النصي أو النقد الأدنى هو علم يطبق على أي نص مكتوب، أي نص مش الكتاب المقدس فقط، يعني هو علم يطبق على أي نص مكتوب ضاعت أصوله ومخطوطاته المتاحة مختلفة، والغرض من هذا العلم هو محاولة الوصول للنص الأصلي. يعني أنا مثلا لو أنا عندي 10 مخطوطات لإنجيل متى مفيش فيهم مخطوطة أصلية، يعني كلهم نسخ من نسخ من نسخ، وكل هذه النسخ مختلفة، يعني مفيش واحدة زي التانية. فعلى سبيل المثال لو أنا عندي مخطوطات بتقول هذا هو نسب يسوع، ومخطوطات تانية بتقول هذا هو نسب يسوع المسيح، ومخطوطات تانية ممكن تقول هذه هي قصة يسوع ابن الله، يعني دي مجرد مثال، لكن احنا عندنا طبعا أمثلة كثيرة مشابهة في الكتاب المقدس. فلو احنا عندنا مخطوطات مختلفة بهذه الطريقة، فأنا عاوز أعرف إيه هو النص اللي كتبه متى، أو إيه أقرب صورة للي كتبه متى، هل كتب هذا هو نسب يسوع، ولا قال يسوع المسيح، ولا قال قصة يسوع ابن الله، ولا قال إيه بالظبط. فهنا احنا بنحتاج علم النقد النصي وبنقارن بين هذه المخطوطات عشان نقدر نوصل لأفضل صورة ممكنة. يعني باخد المخطوطات دي كلها وبوزنها، ومن خلال هذا الوزن بقرر. يعني بشوف مثلا المخطوطات الأقدم بتقول ايه، لأنه كلما كانت المخطوطة قديمة كانت أفضل، ونشوف التوزيع الجغرافي للمخطوطات، ونشوف اتساق النص مع باقي الإنجيل، وهكذا. كل هذه القواعد من خلالها أقدر أوصل لأقرب صورة ممكنة من الأصل.
الأصل اللي كتبه متى أو مرقس أو لوقا أو يوحنا أو أي كتاب آخر. يعني هذا العلم مش هدفه هدم الكتاب ولا هدفه التشكيك في الكتاب، لكن هدفه الوصول لصورة قريبة من النص الأصلي. لكن مشكلة هذا العلم بالنسبة للبابا شنودة وغيره من الكنيسة إنه بيعترف إن النص اللي معانا ليس هو النص الأصلي. يعني اللي معانا ده مش هو اللي كتبه متى، اللي هنا ده مش شرط يكون هو اللي كتبه متى، لازم نقارن بين المخطوطات عشان نوصل لأقرب صورة من اللي كتبه متى. لاحظ إن أنا ما بقولش نوصل للي كتبه متى، لأن ده باعتراف كل المتخصصين مستحيل، ما نقدرش نوصل للي كتبه متى، لكن احنا بنحاول نوصل لأقرب صورة ممكنة لهذا النص. فالبابا شنودة طبعا ما يحبش الكلام ده، هو عاوزك تؤمن بالكتاب اللي عملته الكنيسة وخلاص، وزي ما قال قبل كده لا تقول لي أصل يوناني ولا حاجة تاني. هو مش عاوزك تدرس المخطوطات وتقارن بينها، وبرضه زي ما قال احنا كنيسة محافظة وعاوزين كتاب مقدس على قدنا. فانت لما بتقارن بين المخطوطات فانت بالتأكيد هتوصل لنتائج ان النص الفلاني يجب ان يحذف، والنص الفلاني يجب ان يعدل، والنص الفلاني يجب ان يضاف، لان انت بتعتمد على المخطوطات، ما بتعتمدش على الكتاب اللي الكنيسة عملته بدون تدقيق كبير في المخطوطات. لكن انت بالطريقة دي بتشكك في ترجمة الفان دايك اللي الكنيسة المصرية بتستخدمها. يعني البابا عاوزك تقفل دماغك وما تقراش ولا تبحث ولا تبص في المخطوطات، وكأن الترجمة العربية دي هي الوحي اللي المفروض انك تتبعه، ولو شككت في بعض نصوصها بناء على دراستك للمخطوطات وكتابات الآباء فانت كده ضللت ضلالا بعيدا كما يقول البابا شنودة. فأي شخص يدرس مخطوطات الكتاب المقدس دراسة جيدة سيصل إلى يقين ان هذا الكتاب محرف. فهل فعلا هذه الترجمة تحديدا هل فعلا هي الوحي؟ هل لازم امشي وراها بدون تفكير وتكون دراسة المخطوطات بدون اي قيمة، ولازم تقعد ليل نهار تغني لا اصل يوناني ولا حاجة تاني، ولازم تقول امين عشان البابا والكنيسة ما يزعلوش منك؟ النقطة دي مهمة ولازم تفكروا فيها كويس. هل هذه الترجمة نزلت من السماء ام المترجم بشر غير معصوم؟ هل هناك احتمالية نظرية ان المترجم اعتمد على مخطوطات غير صحيحة؟ بالنسبة للبابا فانت لازم تؤمن بالكتاب ده فقط، وما ينفعش تطلع تقول النص ده غير اصيل او انه غير موجود في المخطوطات القديمة. المخطوطات ملهاش قيمة بالنسبة للبابا شنودة. طيب الاب متى المسكين ليه انكر نهاية انجيل مرقس؟ مش هنتكلم عن كلامه في باقي النصوص، لكن هنكتفي فقط بكلامه عن خاتمة مرقس. ليه انكرها؟ هل صحي من النوم لقاها مش عاجباه يعني ولا ايه الحكاية؟ الاب متى المسكين في تفسيره لانجيل مرقس صفحة 622 قال الآتي: نجد في انجيل مرقس الايات 16 من 1 إلى 8، يعني الإصحاح 16 فقرة من 1 إلى 8 مسجلة بقلمه وروحه وقد شرحناها. أما الآيات 12 الباقية من 9 إلى 20 فقد أثبتت أبحاث العلماء المدققين أنها فقدت من الإنجيل. ويقول أيضا في صفحة 631: بهذا يرتاح ضميري إذ أكون قد قدمت للقارئ مفهوما حقيقيا عن القيامة بما يتناسب مع الجزء الضائع من نهاية إنجيل مرقس. فهو يرى أن الفقرات من 9 إلى 20 لم يكتبها مرقس، وأن الخاتمة اللي كتبها مرقس ضاعت وليس لها وجود، ورفض أن يشرحها وقال إن بهذا يرتاح ضميري. الرجل لم ينكر الخاتمة لأنها مش عجباه ولا لأنه غير مؤمن بالقيامة، لكن لأنه شايف إنها غير أصيلة ولم يكتبها مرقس. وده مش رأي الأب متى المسكين وحده، لكن رأي غالبية العلماء المتخصصين في دراسة المخطوطات. حتى ان نسخة UBS اللي عملها مجموعة من العلماء المتخصصين ذكروا ان الانجيل ينتهي عند الفقرة 8 ووضعوا تقييم A، يعني متأكدين من هذا القرار، وده بناء على دراستهم للمخطوطات واقتباسات الأوائل، مش رأي بناء على الهوى. فلما تطلع أكبر هيئة علمية لدراسة المخطوطات وتقول لك ان النص يقف عند فقرة 8 والزيادات اللي بعدها مش صحيحة وان القرار ده تقييمه ايه، فالموضوع المفروض يكون منتهي تماما. ولك ان تتخيل ان اهم مخطوطتين للعهد الجديد اللي هم السينائية والفاتيكانية من القرن الرابع ما فيهمش هذه الفقرات. السينائية والفاتيكانية هم اقدم مخطوطتين كاملتين للعهد الجديد، ما فيهمش هذه الخاتمة. وامامك على الشاشة المخطوطتين السينائية والفاتيكانية ما فيهمش الخاتمة، هتلاقيهم بينتهوا عند لأنهن كنا خائفات، وبعدها بيبدأ إنجيل لوقا. يعني الأب متى المسكين ما كانش بيخترع ولا بيألف، لكن كان بيتكلم بناء على معرفته بالمخطوطات،
وده طبعا ما يعجبش البابا شنودة اللي قال لا أصل يوناني ولا حاجة تاني. فهي غير موجودة في أهم مخطوطتين للعهد الجديد، وغير موجودة في مخطوطات أخرى كثيرة، بل وغير موجودة في أقدم مخطوطة عربية للأناجيل وهي مخطوطة دير سانت كاترين. فكده الأدلة تقول إن هذه الخاتمة غير صحيحة، ولأن الإنجيل ما ينفعش ينتهي عند الفقرة 8 فالعلماء قالوا إن الخاتمة ضاعت. لكن الكنيسة عاوزة تقنعك إن الخاتمة اللي مش موجودة في أقدم المخطوطات وأهمها هي خاتمة صحيحة ومقدسة وكتبها مرقس، وده غير صحيح بالمرة. ومما يدل على إن الخاتمة غير صحيحة إنك بتلاقي مخطوطات كثيرة كل كام مخطوطة بتحط خاتمة مختلفة. فإحنا عندنا المخطوطات القديمة المهمة تنتهي عند الفقرة 8، وهذا التوقف غير طبيعي وغير منطقي. لذلك نجد المخطوطات الأحدث تحاول أن تحل هذه المشكلة، مشكلة التوقف المفاجئ لإنجيل مرقس عند العدد 8. فكل ناسخ بيجتهد عشان يحل المشكلة. فعندنا في المخطوطات 4 نهايات لإنجيل مرقس، 4 نهايات، كل واحد بيحرف على مزاجه، واحد يضيف واحد تاني يحذف وهكذا. هيجي واحد يقول بس ده ملوش علاقة بالعقيدة، وكأن يعني موضوع تحريف الكتاب مش من العقيدة، وكأن النساخ لما كانوا بيحرفوا في الكتاب ويحرفوا في الأناجيل كانوا بيقولوا النص ده مش من العقيدة فما نقربش منه وما نحرفوش، ودي قصة عادية مش في العقيدة فنحرفها عادي. لكن الواقع بيقول ان طالما ثبت عندنا وجود أخطاء وتحريفات في أي نص من نصوص الكتاب فده يفقدنا الثقة في الكتاب كله. المهم زي ما قلت عندنا في المخطوطات 4 نهايات لإنجيل مرقس. النهاية الأولى وهي التي تقف عند الفقرة 8، وهي مدعمة بأقدم المخطوطات كما ذكرنا. لكن مشكلة هذه النهاية إنها غير منطقية وغير كاملة. يعني الإصحاح بيحكي إن بعد صلب يسوع راحت مريم المجدلية ومريم أم يعقوب وسالومة عشان يدهنوا جسمه. فلما راحوا شافوا القبر مفتوح والحجر اللي عليه متشال، فلما بصوا في القبر لقوا شاب لابس لبس أبيض قاعد جوه القبر. والشاب ده قال لهم لا تندهشوا لأن يسوع قام، وقال لهم روحوا قولوا لتلاميذه أن يسوع سيسبقكم إلى الجليل ويقابلكم هناك. فالنساء خرجوا وهربوا بسرعة لأنهن كن خائفات. وفجأة ينتهي إنجيل مرقس بدون ما نعرف إيه اللي حصل بعد كده، لأنهن كن خائفات. نهاية غير منطقية ومفاجئة تماما. لذلك كل العلماء متفقين إن الإنجيل ما ينفعش يقف هنا. لكن المشكلة زي ما قلت إن هذه الخاتمة مؤيدة ومدعومة بأقدم المخطوطات وأصحها، السينائية والفاتيكانية من القرن الرابع الميلادي. ولأن هذه النهاية غير منطقية فجاء بعض النساخ بعد ذلك وأضافوا نهايات أخرى عشان يحلوا المشكلة. فناسخ عمل النهاية الثانية، النهاية الطويلة اللي عندك في البيت اللي هي ترجمة البيروتية أو الفان دايك، وهي 12 فقرة، وقلنا إنها مش موجودة في أقدم المخطوطات وأصحها. والغريب إن إحنا بنلاقي أول فقرة في هذه النهاية بتعرفنا بمريم المجدلية وكأنها لم تذكر قبل فقرات قليلة. فبتلاقي أول فقرة من هذه النهاية اللي هي الفقرة 9 في الإنجيل الحالي في إنجيل مرقس 16 تقول: وبعدما قام باكرا في أول الأسبوع ظهر أولا لمريم المجدلية التي كان قد أخرج منها 7 شياطين. فهنا كاتب هذه النهاية عملها وكأنها نهاية منفصلة عن باقي الإصحاح، وبيعرفنا بمريم المجدلية رغم أنها كانت لسه مذكورة في أول الإصحاح. فمش طبيعي أنه يعرفنا بها دلوقتي. زي مثلا أنت واحد صاحبك ماشيين فقابلكم حسن، فقلت لصاحبك ده حسن اللي كان معايا في المدرسة، وبعدها حسن قعد معاكم نص ساعة مثلا، وفي النهاية بعد شوية كده قلت له ده حسن اللي كان معايا في المدرسة، ده صاحبي حسن اللي كان معايا في المدرسة. فمش منطقي يعني انك تعمل كده. لكن الإصحاح 16 عمل كده بالفعل، لأن اللي عمل الخاتمة الطويلة الحالية شخص غير اللي كتب الإنجيل، فأسلوبه وطريقته مختلفة عن باقي مرقس. هذه النهاية ما كانتش مقنعة لنساخ آخرين، أو ربما ما يعرفوهاش أصلا. فناسخ آخر حاول يحل مشكلة عدم وجود نهاية لإنجيل مرقس فعمل نهاية ثالثة، وهي النهاية القصيرة. وهذه النهاية القصيرة موجودة في الترجمة القبطية الصعيدية والبحيرية، وموجودة في 4 مخطوطات يونانية من القرن السابع للقرن التاسع، موجودة في مخطوطة لاتينية قديمة. هذه النهاية القصيرة عبارة عن فقرة واحدة فقط، مش 12 فقرة زي النهاية الطويلة. تقول: كل ما أمروا به أخبروا به بطرس ومن معه، وبعد هذه الأمور ظهر يسوع نفسه لهم وأرسل معهم من الشرق إلى الغرب الكرازة المقدسة وغير الفاسدة للخلاص الأبدي. وعندنا نهاية رابعة وهي نهاية طويلة ومفصلة أكثر من النهاية المشهورة في ترجمة الفان دايك. فزي ما قلت النساخ بيجتهدوا عشان يحلوا مشكلة توقف الإنجيل عند الفقرة 8، فعملوا كذا نهاية.
لكن كل هذه النهايات غير موجودة في أقدم المخطوطات وأصحها، وده معناه إن الخاتمة الحقيقية اللي كتبها كاتب الإنجيل ضاعت بالفعل زي ما قال الأب متى المسكين. وخلاصة كل هذا إن الإنجيل محرف. قبل ما نشوف رد البابا شنودة على هذا الكلام ونشوف كيف كان رده عاطفيا وغير علمي، خلونا نقرأ بعض الاقتباسات المهمة. الاقتباس الأول من تفسير إنجيل مرقس تأليف ويليام باركلي، يقول في صفحة 14 نهاية إنجيل مرقس: هناك حقيقة مثيرة في إنجيل مرقس، وهي أنه يتوقف في نسخه الأصلية إلى حد 16/8. أما الأعداد الباقية من 9 إلى 20 فليست موجودة في أقدم النسخ وأصحها. كل ما هناك هو أنها وجدت مؤخرا في نسخ أقل قيمة ومتأخرة في ترتيبها الزماني، كما أن أسلوبها اللغوي يختلف عن بقية الإنجيل، حتى أنه يستحيل أن يكون كاتبها هو نفس كاتب الإنجيل. ومن الناحية الأخرى نجد أنه من غير المعقول أن يتوقف مرقس عند الفقرة 8، فهي نهاية فجائية تعسفية. ولهذا فأمامنا أحد احتمالين: الأول، إما أن يكون مرقس قد استشهد قبل أن يتم كتابة إنجيله، وهذا بعيد الوقوع، وإما، وهذا أقرب الاحتمالين، أن تكون النسخة الأصلية للإنجيل قد بلي جزءها الأخير. الاقتباس الثاني من التفسير الحديث صفحة 229 يقول: الخاتمة المطولة لإنجيل مرقس من 9 إلى 20. إن هذا القسم الذي ندعوه النهاية الأطول لإنجيل مرقس محذوف من بعض المخطوطات، ووصف بأنه زائف من بعض الكتاب القدامى من أمثال يوسابيوس وجيروم، وهذا الأمر يجعلنا أمام مشكلة. يوسابيوس وجيروم من الآباء الكبار للكنيسة. يوسابيوس عايش في القرن الثالث والرابع، أما جيروم فعاش في القرن الرابع والخامس، والاثنين كانوا بيرفضوا الخاتمة الحالية اللي انت كمسيحي بتؤمن بيها وبتقدسها. يعني كانوا موافقين لرأي متى المسكين. يعني متى المسكين ما كانش بيخترع ولا كان بيألف حاجة من عنده، لكن كان بيعتمد على أدلة ومخطوطات وكتابات الآباء الأوائل. الاقتباس الثالث من كتاب المدخل إلى العهد الجديد للدكتور القس فهيم عزيز، يقول في صفحة 230: في النسخة العربية التي بين أيدينا، اللي هي النسخة اللي بين أيدي المسيحيين في مصر عموما أو المسيحيين عموما، يعني ينتهي الإنجيل عند 16 لصح 16 فقرة 20. لكن هناك مشكلة كبيرة بخصوص الأعداد من 9 إلى 20 من هذا الإصحاح، وتتلخص المشكلة في أمرين: هل هذه الأعداد من 9 إلى 20 أصلية في الإنجيل؟ بمعنى هل كتبها مرقس في نهاية إنجيله ليختتمه؟ ظهر هذا السؤال نتيجة لعاملين مهمين جدا. الأول هو أن أهم مخطوطتين قديمتين وهما الفاتيكانية والسينائية لا توجد بهما هذه الأعداد، وكذلك مخطوطات أخرى أقل أهمية منهما، إلى جانب ذلك عدد كبير من الترجمات القديمة المعتمدة مثل السريانية والأرامية. بعد ذلك يتحدث عن النهايات المختلفة، ثم يتحدث عن السبب الثاني لرفض هذه الخاتمة، فيقول: وإلى جانب هذه النهايات المختلفة يظهر وخاصة في اللغة اليونانية اختلاف واضح في الأسلوب بين الأعداد 9 إلى 20 وبقية الإنجيل والكلمات المستعملة فيه. وكذلك فإن من يدقق الدراسة فإنه يدهش لما يبديه عدد 9 بخصوص مريم المجدلية، كأنها ذكرت للمرة الأولى في الإصحاح، لأنه يحاول التعريف بها في نفس الوقت الذي يذكرها في العدد الأول على أنها شخصية معروفة ولا تقل في ذلك عن مريم أم يعقوب وسالومة. على أساس هذين الاعتبارين فقد اعتقدت الغالبية العظمى من الدارسين أن هذه النهاية ليست من وضع البشير نفسه، وأنها قد أضيفت إلى الإنجيل بعد ذلك. الاقتباسات كثيرة جدا وكلها تؤكد كلام متى المسكين، كلها تؤكد على حقيقة أن هذه الخاتمة غير صحيحة، وأن الخاتمة الأصلية ضائعة بدليل عدم وجودها في أقدم المخطوطات وأفضلها وأصحها، وده معناه أن الإنجيل تم تحريفه. طيب، كيف رد البابا شنودة على هذه الحجج؟ وكيف رد على كلام الأب متى المسكين؟ نفتح كتاب النقد الكتابي، هتلاقي أول حاجة في الفهرس خطورة النقد الكتابي. فهو شايف أن هذا العلم خطير جدا، لأن دراسة المخطوطات ستثبت تحريف الإنجيل، لذلك كان يرى أن هذا العلم خطير جدا ويجب عليهم أن يحترسوا منه. وكما عرضنا في الفيديو كان بيحذر الأساوسة من هذا العلم. وفي الصفحة 10 من نفس الكتاب، كتاب النقد الكتابي، يقول: آخر إنجيل مرقس، للمؤلف كتاب عن تفسير الإنجيل للقديس مرقس، توقف فيه عند مرقس 16:8 حاذفا ال 12 آية الأخيرة منه بحجة أن ضميره يرتاح للوقوف عند ذلك الحد.
وبعدين ينقل كلام متى المسكين اللي عرضناه قبل قليل ويقول: وهنا نتعجب ما الذي يتعب ضميره في تلك الآيات 12. يا سلام على الرد الجامد المفحم، رد جامد جدا، ايه اللي بيتعب ضميره؟ المهم بعد كده البابا شنودة بيذكر ان الاحداث الواردة في الخاتمة موجودة في الانجيل وباقي الاناجيل عادي جدا، وبيتساءل ايه اللي بيتعب ضمير متى المسكين، فيقول: فماذا في كل هذا يتعب الضمير؟ لاحظوا متى المسكين وغيره لما شككوا في هذه الزيادة أو لما رفضوها كانوا بيستدلوا بالمخطوطات زي السينائية والفاتيكانية وباختلاف النهايات في المخطوطات المختلفة، وبيستدلوا بكتابات الآباء الأوائل زي يوسيبيوس القيصري وجيروم، وبيستدلوا بأسلوب الكتابة. لكن البابا ما ردش على أي حاجة من أدلتهم واكتفى بكلام عاطفي بحت. ما الذي يتعب الضمير في هذه النصوص؟ يعني واحد بيستدل بالمخطوطات وواحد بيستدل بالعاطفة فقط. ومع الأسف كثير من المسيحيين يتأثرون بالكلام العاطفي البحت ويتركون الأدلة والبراهين. ولا أصل يوناني ولا حاجة تاني، احنا عاوزين كتاب مقدس على قدنا. الخلاصة: الأب متى المسكين يستدل بكتابات علمية وبأدلة حقيقية. البابا شنودة يرفض كلامه رفضا عاطفيا بدون أدلة وبدون براهين. الأدلة كلها تثبت تحريف الإنجيل. وعلم النقد الكتابي الذي يحذر منه البابا شنودة هو علم ضروري للوصول إلى أفضل صورة ممكنة من الأصل الضائع. لكن المشكلة إن هذا العلم فيه اعتبار ضمني بتحريف الإنجيل، ودراسة المخطوطات ستؤدي إلى الإيمان بتحريف الكتاب. انتهى الفيديو. إذا استفدت منه اضغط لايك وانشره من المهتمين لتعم الفائدة. ولو حابب تدعمنا ممكن من خلال بترون، الرابط في وصف الفيديو. لا تنسونا من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.